لا سكتي سكتي سكتي، فوتي طبيبه، فوتي طبيبه، انت دخلك؟ فوتي طبيبه، كتبغوا تزفوا. انت هي طبيبه؟ قولي والله اول مرة نشوف طبيبه ماشي شابه. سقسيك اختي، تخدمي في السبيطار ولا في ال salon de thé؟ ملي جيتي وانت بجمعه تاكلي في الزريعه. تنجيبوا لك الشيشة ولا المشروبات الغازيه؟ من قبيلة راك تشوفي فيا انا مريضه وطايحه فراش والنازع، و déjà ما عنديش الوقت، عندي numéro دروك في la tenda. على بالك بلي انا ما نحشمش، وعلى بالك بلي انا غاسليته، على بالك بلي تاوعي عامر وما يحشموش. لا فات فيا خسرت عليك appel يطيحوا عليك الدبان. جا والله غير عيطت لهم وانا وين هضري بالخف، ما عنديش les unités. وراكي وراكي marché ميشلي، شراكي دي marché ميشلي؟ جيبي لي معاك شوية les accessoires acier inoxydable. روح روح تشوف هنايا السبيطار، واحد الطبيبة خاصها صوتها كي عام عام كي هذيك تقلع عليها شعرها. ومن راكي في ميشلي دهمي خديجة ميشلي جيبيها معاك. ما تنسيش تعيطي وايد تاع ستيبيري، قولي له جيب معاه صحابه والمافيا تاعه تاع شيكاغو، وجيبي معاك الباجي لاه في السطح والسيوفه، وما تنسيش هذاك المطرق اللي فيه الشوك. دوك نوريك دروك شي خيري، يا تاكلي سلطة ما تنسيهاش حياتك، ولا ديري هنا السيروم باغي نفلامي العبدقه وصاي. هو قلت له دغاشي تعرفي خدعني مع جارتنا، خدعني مع وحده تشرب التلوه، تعرفي صار فيا موك. روحي نحكي لك، روحي تولي صاحبتي، راني في التاسع. هاي انت يا مازال هيا. السبيطار تاع بويا في بالي انا خمسة ربي راه كيما هكا على غير دي السينما في السبيطارات. لو كان امك ولا اختك تخليهم في راحتهم، وما جا فيا انا تقلق فيا. نقول لك حاجة دقيقة، هاك مخده ولا عليها، ولدت لك مخده، ما خليتيش نولد في غادك، ولدت لك مخده. طلقني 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 يا مولانا. عندك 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 هذه ماشي سميه بنت خالتي العالية، راهي في يومين ملي تزوجت وين رفدت الكرش. ماشي قالوا زواج تقليدي وراجلها ما تعرفهاش وجابوه لها من بعيد، والكرش من جابتها طاها لها ChatGPT في بالي. زعما تولد césarienne ولا تولد normal؟ روحي سقسيها لا شير ولا شيره، وسقسيها ثاني علاش توحمت، وقولي هكا غادي تسميه. هذه ماشي معلمه اللي تقري بنتك؟ انت كتقولي كاع ما تقريش كسوه، راهي لابستها سيري، ما تقولي كاع ما نمشي خلصوا في ميزك. ما رحت نشري صابو شاقيت بدرا جارتنا خرفتني على كنتها، غير السكتيش راهي دايرة فيها كنتها شربتها المر. والله روحي نحكي لك، جمعي جمعي. خير عليكم بناتي، هنايا الطبيب يسقلكم الايام يسقيكم الجنان، خلوني نفوت. روحي نحك لك، روحي يسجيك بنتي يسجيك ملحمة مليحة بكي لك. ها صاي اختي، ها بكيت لك وشكيت لك وحكيت لك وما بغيتيش. ها خلوني ندخل بلادي، شوف فيا مرا كبيرة وصر عليا الله. ها خلوني ندخل بلادي، هالشي ولا هذا، خلوني ندخل خلوني ندخل.